والله العظيم تعبنا خلاص. انا هموت عيالي بسبب اللي احنا شايفينه. كفايه كفايه كفايه. هو انا عايزه اعرف يرضي مين اني انا اروح المدرسه ابني داخل اعدادي الاقي الزي معفن ب 850 جنيه؟ ده يرضي مين؟ وكمان لا، اللي يزيد ويغطي لا، زودوا لنا المدارس، مفيش غياب، زياده في المدارس. طيب لما هو زياده في المدارس اوكي، ادينا اللي يكفينا من دروس، لان مفيش تعليم، من دروس واكل وشرب، عشان ان احنا اللي بنتعب، مش الاطفال هي اللي بتتعب. تمام. انت يا سياده الريس جبت الموظفين يعني 15%، فالله يبارك لك يعني. فرحت دخلتهم في الكهرباء، يعني اللي انت جبتهم اخدتهم تاني، انا مش زعلانه على دي. طيب الراجل الشجيان اللي هو يعني بيطحن سلسفيل اهله على 100 جنيه هيعمل ايه؟ هيقضيها منين ولا منين؟ هيقضيها اكل وشرب، ولا هيقضيها مدارس، ولا هيقضيها مرض؟ حتى المستشفى احنا عندنا في سوهاج هنا، المستشفى الامير، المستشفى اللي هي الحكوميه دي، المفروض اللي هي حكوميه، بنروحوا السرنجه بنشتريها من بره. يعني لا تعليم ولا مرض عارفين نتعالج، ولا اكل وشرب عارفين ان هي تبقى حياه لينا سويه. كانت على ايام الملك فاروق كانت مصر تكيه، على ايام محمد علي باشا الكبير كانت مصر تكيه، من جميع الدول كانوا يجوا ياكلوا عندنا. لكن دلوقتي احنا اللي بنشحت من الناس، مش لاقيين اللقمه، بنشحت من الناس مش لاقيين. انت ناوي يا سياده الريس توصلنا فين؟ انا عارفه كده كده انا ممكن ان انا اغور في 60 داهيه، مش مهم والله العظيم، بس انا مش هقدر اسكت تاني، مش قادره اسكت تاني. انت خلفتي كتير، لا والله العظيم انا دي قدره ربنا، انا ماليش دعوه فيها. ولا انت نسيت قوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم، يهب لمن يشاء اناثا ويهب لمن يشاء الذكور او يزوجهم ذكرانا واناثا ويجعل من يشاء عقيما. مش ده كرم ربنا سبحانه وتعالى؟ انا ماليش دخل فيه، بس ارحمنا شويه، احنا تعبنا والله العظيم تعبنا. لما انا اروح دلوقتي ان انا اطلع شهاده الميلاد، طب ما شهاده الميلاد مالها؟ لا ده لازم سجل جديد، لا زي تيشيرت معفن وبنطلون معفن ب 850 جنيه، غير الرسوم اللي في البريد، غير الرسوم. يعني انت ناوي توصلنا لحد فين؟ حرام عليك ارحمنا. اي مسؤول المفروض يعني بدل ما تحاسب الفقير يا سياده الريس، المفروض تحاسب المسؤولين اللي هي جابتنا كده، اللي هي خلتنا مفيش، خلتنا تحت الارض، خلتنا احنا ليه سياده الريس؟ احنا تعبنا والله العظيم تعبنا. راعي المسؤولين، يا مدام ما تاخد مننا، طب ما تاخد من اللي هو بيقبض له 20-30 الف جنيه في الشهر، ما تروح للي هو بيقبض بالملايين، مش 20-30 الف جنيه في الشهر، ايه قصدي ملايين. ما تروح للمهرجانات والاغاني والحفلات دي، ما تروح تاخد منهم. ليه جاي على الفقير؟ ليه جاي على الغلبان اللي زينا؟ ليه انا عايزه افهم ليه المفروض ان انت راعي، كل راعي مسؤول عن رعايته. احنا اللي عارفين نتعلم، ولا عارفين ناكل، ولا عارفين نتعالج، ولا عارفين اي حاجه. ارحمنا، لا اله الا الله محمد رسول الله، ارحمنا. الناس تعبت واحنا تعبنا وجبنا اخرنا. لو انت تريحنا بس كلنا، كل مصر كده، كل الفجار اللي في مصر يعني تاخدهم وتجيب لهم قنبله نوويه لوحديهم. لكن حرام عليك بجد والله العظيم، حرام على المسؤولين اللي بيعملوه في الغلابه، حرام والله العظيم حرام. هنروح فين تاني؟ احنا تعبنا كفايه بجد كفايه. انا بنهار والفقير بينهار ومش عارفين نعمله ايه. حرام عليكم شوفوا لنا حل بالله عليكم، شوفوا لنا حل. احنا تعبنا. المفروض كل واحد مسؤول عن رعايته، مش ان انت تاخد مننا وبس، مش ان انت تخلينا دايرين حوالين نفسنا. احنا تعبنا، لا في شغل ولا في الوظائف وقفتها، مفيش وظائف والشغل وما فيش، لا في مصانع ولا في حاجه، ولو شاب راح ولا في جواز ولا في علام ولا في صحه ولا في اي حاجه.
فحرام عليك ارحمنا، ارحمنا بالله عليك ارحمنا، احنا تعبنا والله العظيم تعبنا، والله العظيم تعبنا خلاص. انا هموت عيالي بسبب اللي احنا شايفينه. كفايه كفايه كفايه.